صباح النور والسرور على احلى متتبعين. كنبغي نشكركم على الدعم المتواصل والوفاء ديالكم للقناه، كذلك التعاليق الجميله اللي كتخليو في حقي. ودابا غادي نبداو نهارنا بالديتوكس اللي كنستعملو على الاقل مره واحده في الاسبوع، يعني الا ما كان 2 أو 3 مرات، يعني كنستعملو مره واحده. هنا كيف كتشوفوا غادي ناخذ الخضر ديالي طريه. هنايا راه عندي الجزر، عندي الكيوي، وكذلك الكرافس اللي هما بيو، يعني كناخذهم من الجرده عندي غارساهم. ضروري ما كندير لهم هذا الغسيل هذا، يعني باش كنحيد منهم التراب كامل، حيت كيف كتعرفوا دابا حنا في فصل الشتاء راه كيكونوا معمرين، الو خصني نرقدهم شي شويه في الماء. ودابا غادي نقشر الفواكه ديالي. هنا كيف كتشوفوا عندي 2 ديال الكيويات، يعني الكميه اللي غادي نستعمل غادي تقدني النهار كامل، يعني غادي ناخذوا اكثر من مره. ما غاديش نقول لكم شحال خصكم تاخذوا، لكن انا هنايا دايره في البروغرام ديالي غادي ناخذوا اليوم النهار كامل، يعني ما غاديش ناكل شي حاجه اللي غادي تكون كثيره، لكن يعني غادي يكون هذا، يعني الا درت هنا غادي نتغدى فقط العشاء، ما غاديش نتعشى، ولكن غادي نعوض الوجبه بالديتوكس ديالي باش نحيد السموم اللي كتكون عندنا في الجسم. هنا كيف كتشوفوا قطعت الكيوي، قطعت كذلك الكرافس، وقطعت الجزر. عندي 2 ديال الخيزوات، وعندي هنايا 2 ديال التفاحات كذلك. غادي نوضعهم في الكاس ديال الخلاط، وغادي نبدا نعصر البرتقال. هنا راه بامكانكم تزيدوا حتى الليمون، تزيدوا سكينجبير، الخيار، يعني عطا الله ما يدار في الديتوكس، المعدنوس، النعناع، يعني كلهم اشياء اللي كتنقي الجسم من السموم ومن الاكسده. صافي هنا كيف كتشوفوا غادي نوضع البرتقال حتى غادي نبدا نطحن الديتوكس ديالي او المشروب. صافي من بعد غادي نضيف له الماء طبيعي، يعني ماشي ماء غازي، ماء طبيعي فقط. وهذا هو القوام اللي كيكون عليه الديتوكس ديالنا بهذا الشكل هذا البنات. ودابا حبيباتي غادي نهضروا على المكنسه الكهربائيه، مكنسه البخار فيليدا، اللي غادي نتقاسمها معكم اليوم بكل التفاصيل ديالها وكيفاش غادي نمونطيوها. بما انني كنت حطيتها في مواقع التواصل، فبزاف ديال المتتبعات كانوا طلبوا مني الفيديو ديالها، فدابا غادي نتقاسمها معكم لاول مره، حتى انا كنت مازال ما حليتهاش، يعني اول مره كنحلها معكم في هذا الفيديو هذا. غادي نحلوها ونشوفوا اشنو كاين لداخل. هنا كيف كتشوفوا البنات جبت الغيزيرفوار ديالها، يعني الجزء اللي كنوضعوا فيه الماء. كذلك عندها كاس ديال الماء اللي الحموله ديالو 400 مليلتر، وعندنا هاد العصا هذه التتمه ديالها، وكذلك عندنا التريونغل اللي هو اللي كنفيكسيو فيه لي لانجيت، وعندنا 2 ديال لي لانجيت اللي كيمشيو معاها. كيف كتشوفوا كنرد اي برودوي كناخذو كنردو في الكرتونه، باش حتى الا خسرات لا قدر الله كنردها للصيانه. هنا كيف كتشوفوا عندنا هذا الجزء هذا واللي هو تريونغل، هنا فين كاينين هاد السنينات هادو اللي كيلصقوا فيهم لي لانجيت، وفي الوسط عندنا الرشاشه اللي كيخرج منها البخار. هنا كيف كتشوفوا غادي نلصق الشيفون ديالي او لانجيت ديالي، غادي نلصقها باحكام، يعني فاش كنبغيو نلصقوها كنديروا ليها الطريقه هذه. هنا راه كيف كتشوفوا راه هي كدور 360 درجه، كتدخل القناه الجناب، كذلك تحت الموبل، تحت يعني الناس اللي عندهم يعني تحت السدادر، يعني اللي عندهم سدادر محلولين من التحت، راه كتدخلها البنات لاي بلاصه. هنا كنركب هذه الطريقه ديالها. وهذا السبور هذا كنستعملوه فقط للطابي او الكنابي او المضربه كذلك، يعني كنستعملوه في هاد الحوايج هادو، ما كنستعملوش للارضيات، يعني كنستعملوه فقط باش كيسهل علينا الطريقه ديال التنظيف ديال الكنابي او الطابي كيف قلت لكم او المضربه. هنا كيف كتشوفوا عندنا هذيك العصا حتى هي كنزيدوا يعني ما كتكونش راكبه، كنركبوها. وهذا الغيزيرفوار ديال الماء هنا البنات راه كيف قلت لكم كنديروا 400 مليلتر ديال الماء فقط، ما كنتعداوهاش، وما كنستعملوش منظفات او مواد كيماويه في الداخل ديال المكنسه الكهربائيه ديالنا او مكنسه البخار. كذلك هنا عندي البريز اللي هو الطول ديالو 6 متر، يعني تقدري تديها وتجيبيها فين بغيتي. كان عندك صالون كبير راه كديها، ولكن يعني كيكونوا بحال انا عندي هنا في الدار عندي البريزات بزاف، يعني كنحولها من جهه لجهه، كنخدم بها الصالون هو الاول، كتمشي حتى الكوزينه. فاش كنبغي ندير الكولوار راه كنحول للكولوار، يعني الخيط راه هو طويل. كذلك هنا كيف كتشوفوا
البخار اللي كيخرج منها انا دايرها على المينيموم، ما دايرهاش على الماكسيموم، باش نشوف يعني القوه ديالها او لا كاباسيتي ديالها ديال البخار، لحقاش اول استعمال كيف قلت لكم هو هذا اللي كنخدمها معاكم باش نعرف يعني المميزات ديالها. كذلك كيف شفتوا كانت واحد الطبعه معلكه بجوج ديال التدويزات مع البخار، راه هي مشات بدون مواد، بدون مواد تنظيف اعتذر بدون معقمات. وهنا كيف كتشوفوا راه يعني شي حاجه اللي ساهله البنات، حتى على الظهر يعني ما كتبقيش محنيه، انت بالواقفيه هي كتمشي 360 درجه في الحاشيات ديال الزليج يعني في لي بوغ، وكذلك في القناه تقدروا تستعملوها كذلك تحت الكنابي او تحت الطبله، يعني راه هي كتمشي بلا ما تبقاي محنيه على جفاف تعصرين النهار كامل. المهم البنات كيف سبقت كنعاود ناكد لكم على القضيه ديال المنظفات، يعني حاولوا ما تستعملوا حتى شي حاجه في الداخل، حيت الا مشات حتى وقع فيها شي عطب راه الكارونتي ما كيقبلش، حيت كيكون كيعرف انه السبب اللي وقفات به المكنسه. هنا كيف كتشوفوا هذا راه بيت النعاس، بما انني غادي نغير الفراش ديالو قررت باش غادي ننظف قبل هادشي، علاش درت لكم الفيديو، بما انني كان خصني نحلها ونعقم البيت ديالي وداكشي، فدرت لكم الفيديو ديال غرفه النوم غادي يكون مستقبلا، ما غاديش نقدر نحطه في هاد الفيديو هذا، يعني غادي يكون على جنب. هنا كيف كتشوفوا راه البيت تبارك الله خرج كيلمع، يعني ما شاء الله اول مره كنستعملها وراضيه وفرحانه بالنتيجه. وإلا كانت فيها شي حاجه ماشي هي هذيك راه غادي نعاود نقولها لكم ونحطها لكم في فيديو اخر. وهنا البنات للتذكير فقط، هنا الفيديو راه ما دايره الاعلان، ما كندير الاعلان حتى لشي واحد، يعني حتى واحد ما مخلصني على الاعلان، فقط كيف ما سبق وقلت ان المتتبعات طلبوا مني باش غادي نتقاسم معاهم هاد التجربه ديال المكنسه ديال البخار، يعني راه حطيتها لكم باش تكون استفاده على العموم. بالنسبه للثمن ديالها هو 60 اورو، 59.99 في ليدل وكذلك في الدي، كذلك كتباع حتى في امازون، يعني اللي ما كيلقاهاش تما راه كياخذها من امازون، غير هو كيكون الثمن زايد كذلك ثمن التوصيل. ودابا غادي نمروا للفقره المواليه. ودابا بنات من بعد ما خملت ساليت كلشي مشيت درتها بتدويشه، وغادي نمر لتحضير المافين اللي غادي يكون يعني منه مافين منه كيك. خليكم معايا لتحضير الوصفه. هنا كنحتاج 3 ديال البيضات، نبداو على بركه الله. عندي قرصه ملح، صافي غادي نخفق البيض، يعني هنا كيف كتشوفوا حبيباتي من بعد ما خفقت البيض غادي نضيف نص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الزبده، يعني هنا درت كلشي في كاس واحد، كاس مخلط نصو زيت ونصو زبده، كاس ديال الحليب غادي نجيبو يا انعكاس كاس العنبه بطبيعه الحال، وكذلك معلقه كبيره ديال العسل كتعطي واحد النكهه زوينه للكيك وكيجي خفيف. غادي نشوفوا ان شاء الله النتيجه النهائيه ديالو. هنا من بعد ما خفقت البيض يعني مع باقي المكونات ديجا خلطت هنايا الدقيق، عندي 2 كيسان عامرين ديال الدقيق، وعندي كاس ديال السكر سنيده يعني ما خفقتوش مع البيض، وعندي 50 حتى 70 غرام ديال الكاكاو على حسب الاحتياج ديالكم وعلى حسب الرغبه ديالكم. انا كنبغي فيها الكاكاو الوغ درت 70 غرام، نتوما بامكانكم ديروا الكميه اللي كتفضلوها واللي يعني كترغبوا فيها. صافي من بعد ما غربلت المكونات ديالي الدقيق مع الكاكاو وزدت عليهم السنيده، غادي نضيفهم للخليط الاول. هنا النكهه ديال البرتقال مع النكهه ديال القهوه سريعه الذوبان غادي نخليهم حتى الاخير، حيت غادي نقسم الخليط لجزئين. هنا كنضيف خماره ديال الحلوى 16 غرام بيكنج باودر صافي، وغادي نمزج العناصر ديالي جيدا حتى كيتناسق الخليط ديالي، عاد غادي نقسمو على جوج. وهنا حبيباتي من بعد ما تجانست العناصر ديالنا كيف كتشوفوا معايا عندي خليط كريمي، غادي نضيف قطرات الخل، يعني هنا عندي كتضيفوا واحد 4 ولا 5 ديال القطرات، يعني بما يعادل 4 معلقه ديال الخل. دائما كنستعملو في اي كيك كنديرو باش كيجيني الكيك ديالي اسفنجي. ودابا غادي ندهن الليمون ديالي او القوالب، كيف كتشوفوا راه دائما كنستعمل انا الزبده سبراي، يعني الحاجه اللي ما كتخطانيش من الدار، يعني المتتبعات ديالي القدام راه عارفين انني كنلقى فيها راحتي. وكذلك
فاش كنستعملها الحوايج اللي كنديرهم ما كيلصقوش، يعني كان كيك، كانت بيتزا، كانت شي حاجه مالحه، يعني ما كتخليش لكم شي طيبه خايبه، بالعكس عندها واحد الطيبه اللي زوينه. يعني هنا كيف كتشوفوا البنات ما قدونيش هاد لي غامكان. الوغ زدت جوج اخرين، يعني على الخليط اللي كان عندي زدت جوج اخرين. هنايا انا عمرتهم شي شويه. نتوما حاولوا تديروا اقل عجين من هادو، يعني راهم جاو تبارك الله مفقعين. هنا كذلك يعني راك شفتوني هذاك زدت فيه البرتقال، هذا كنزيد فيه القهوه لحقاش هذا جيده ما غاديش تاكلوا. الوغ الاخرين خليتهم ليها هي باش دير بهم الكوتي ديالها وتديهم معاها في اللانش بوكس ديالها. وهذا درتو لينا حنا باش غادي نشربوا به القهوه. الوغ درت فيه النكهه ديال القهوه. وهنا من بعد ما قسمت الكيك ديالي الجزئين صافي غادي ندير له الطريقه هذه. غادي نزين المافين بحبات شوكولاته سوداء. نتوما بامكانكم يا تزيدوا تزينوها بشي حاجه، باللوز، بالقرقاع، بالفواكه الجافه، او تكتفيوا بالوصفه فقط. درجه الحراره ديال الفرن البنات خاصها تكون 160 لمده 20 حتى ل 25 دقيقه. هنايا كيف كتشوفوا غادي نمر، بما انني مشعله الفران مشعله، فقررت غادي ندير لها حتى لي ميني بيتزا ديال بات فويتي. هنا راه شي حاجه اللي ساهله وديال اخر لحظه وكتفرحها بزاف، لحقاش هي كتديهم معاها في اللانش بوكس ديالها. وكذلك كتبغي دير بهم الكوتي، يعني ملي كيكونوا عندها هذوك راه كيتباعوا حتى في ليدل. انا كناخذهم حتى من ليدل جاهزين، يعني مره كناخذهم، ولكن فاش كتاح ليا الفرصه كيكون عندي الوقت وعندي الفران شاعل راه كنصايبهم في الدار. اي حاجه كتصايب بها في الدار راه كتكون مليون مره احسن من هذيك اللي كنشريو. يعني ماشي ما كنبغيش نشري، كنفضل نصايب الحوايج في الدار، ولكن مره كندير ليها خاطرها نشري ليها شي حاجه من على برا. هنا كيف كتشوفوا البنات غادي نطلق العجين المورق ديالي، يعني ما خرجته حتى كنت دخلت المافين في الفران، يعني باش حيت كيف كتعرفوا العجينه يعني العجين المورق كتكون فيه الزبده، وان فوا كنخرجوه خصنا نخدموه سينو كيبدا يتلصق لينا في يدينا. هنايا كناخذ مقطع، نتوما كيبقى لكم اختياري المقطع اللي بغيتوه، الشكل اللي بغيتوه ديرهم مثلثات، مربعات، مشنفين، موردين، يعني كتبقى لكم مساله اختياريه. انا كل مره كنتفنن كل مره واشنو كندير. دابا رشقات لي على هذا، وهذا هو اللي لقيته تحت يدي يعني موجود. حتى هذاك الصغير اللي غادي ندير به الثقب ديال الوسط، يعني جاني معلق شي شويه الفوق، وديك باش نبقى طالعه هابطه باش نجبدو. صافي قلت غادي نقطع غير باي مقطع لقيته قدامي في المجر. المهم هنا كيف كتشوفوا البنات غادي نثقبوا العجين ديالنا من الوسط فقط. الجوانب كنبغيهم انا يتنفخوا، الوسط خصو ما يتنفخش. الوغ خصنا نثقبوه بهذا الشكل هذا، يعني 3 4 ديال التكات. عاد كندو نشدو نحطو على جنب، كندهنوه بالماء او بالبيض، يعني كيبقى لكم اختياري. انا في الوضع ديال اليوم انا دهنته غير بالماء، يعني ما دهنتوش بالبيض. وغادي نقطع ورقه اخرى اللي غادي نزيد بها هذوك الخواتم الفوق او الدوائر. هنا كيف كتشوفوا غادي نقطع بهذه الطريقه، ونعاود ندير نقطع مره اخرى بهذا الشكل هذا، باش كنخلي هذاك الثقب الوسط اللي غادي ندير فيه انا لافارس ديالي. غادي تقولوا لي لي ميني بيتزا وما كايناش الموتزاريلا. هنا هادو كتبغيهم جيده بلا موتزاريلا، يعني كتفضلهم بلا موتزاريلا، وحتى انا كيعجبوني بلا موتزاريلا، واخا عندي في الكونجيلاتور مي ما غاديش نستعملها، يعني كنديرهم ليها بحال هادوك اللي كنشري من ليدل. هي كيعجبها هذاك النوع. واحد المره شريتهم ليا كانت فيهم الموتزاريلا، ما عجبهاش الحال، قالت لي انت عارفه انا كنبغيهم غير حمرين بدون موتزاريلا. الوغ هادشي علاش غادي نديرهم هكا. نتوما كيبقى لكم اختياري البنات، تقدروا ديروا في الحشوه اللي بغيتو. راه كيف سبق وشفتوا راه في راس السنه، يعني في النوال وداكشي راه درتهم، ولكن بحشوات اخرى ما درتهمش هكا. يعني الحشوه راه كتبقى ديالتك انت اللي كتفني فيها، وانت اللي كتشهي، وانت اللي كديري داكشي اللي كيوالمك والموجود عندك في الدار. يعني ماشي خصك تكلفي على راسك باش انت تمشي ديري هادو اللي درت انا. ما عندكش انت البات فويتي، ديري العجين ديال المسمن. دابا راه ما شاء الله العجين ديال المسمن راه ماما كديرو كيجي، يعني ما غاديش نقول لك احسن من العجين المورق، ولكن يضاهي العجين المورق. يعني اي حاجه كديرها هي بهذا العجين ديال المسمن ما شاء الله عليها كتخدموا مزيان، يعني تحلفي عليه انه عجين مورق. يعني فتنتوما ما تكلفوش على ريوسكم البنات، قضيو بالموجود اللي عندكم. وهذا هو القياس ديال الحشوه البنات، ما كنتعداوش راس المعلقه. صافي غادي ندخلها الفرن درجه الحراره ديالو 160 لمده 15 دقيقه.
وهذه هي النتيجة النهائية. كيف كتشوفوا معايا غادي نزين بالسكر الثقيل، يعني كيعجبني الكيك ديال الشوكولات مع السكر الثقيل. غادي تشوفوا معايا يعني جا ما شاء الله رطيطب، يعني بحال البونج. هانتوما غادي تشوفوه، يعني حاولوا تجربوا الوصفة، راه كتجي ناجحة وكتدي لكم ايام عده. يعني هنا راه مازال سخون، وكيف كتشوفوا راه كيتفتت، يعني جا رطب بزاف. كذلك البيتزا راه هي شي حاجه اللي سهله البنات. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. الى عجبكم ما تنساوش البارطاج على اوسع نطاق، وما تنساونيش من التعاليق ديالكم زوينه واللايكات البنات باش الفيديو ياخذ حقه. ولنا موعد قادم في فيديو جديد ان شاء الله.